مانيش عايز خلاص حاجة ولا محتاج أنا الحاجة، ولو عايز صحيح حاجة ما خليتوليش ولا حاجة. أنا ما بخافش من حاجة، مانيش مسنود ولا حاجة، وفرضا لو هقول حاجة هيحصل إيه؟ ولا حاجة. في ناس تكبر تكون حاجة، وناس تصغر عشان حاجة، وناس منظر ومش حاجة. في ناس تديلك الحاجة تبقى ليها محتاجة، وناس تديلك الحاجة تاخد قدامها 100 حاجة. وناس بتعيش على الحاجة، وناس بتموت عشان حاجة، وناس بتموت على الحاجة. زمانكو يا خلق 100 حاجة، لازم له كام و100 حاجة. عن نفسي أنا مفيش حاجة. مش أنت برضو مفيش حاجة؟ وانتي زي مفيش حاجة؟ مش قلتلكو مفيش حاجة؟ مفيش حاجة. من كلمات الشاعرة الموهوبة وصديقتي العزيزة إيمان البكري عن أغنية مسار إجباري مفيش حاجة، وصحيح هو يعني حقيقة مفيش حاجة.